أرني صوتك، أرني وجهك، أسمعيني صوتك. تاني الصبح عمالة يلف حوالين فكرة أسمعني صوتك. طب أنت شايف فيا إيه يا رب؟ دايما أقول لربنا أنت شايف فيا إيه؟ لما حد بيقول كلمة حلوة أقول لهم أنا مش حلو. أيوة دي حقيقة. وأنت ربنا شايف فينا إيه؟ يقول لي أنا شايفك بقيمتك، تقول له وأنا قيمتي إيه؟ يقول لك قيمتك الدم اللي أنا اشتريتك بيه، عشان كده أنا إيه؟ غالي. غالي يجي يقول لي طب أنت غالي واتفديت بالدم، ليه عايش حزين؟ أقول له أصلك التجربة صعبة. يقول لي هو أنا سبتك؟ ما أنا معاك. يا رب افتح عينينا، جيت لك وأنا مديون. عايزين نصليها، أقول له يا رب مليش غيرك.